لكن ايه اللي حصل الكبير قوي بعد الجزء السادس؟ وليه كيرف الكبير قوي نزل؟ تعال اقول. ترابك يا فلسطين تاج على راسي، امشي اتباهى بيه بين اهلي وناسي. في 15 يوليو سنة 2009 أحمد مكي قرر ينزل فيلم تيران، الفيلم اللي كان من بطولة مع حفظ الألقاب للجميع ماجد الكدواني، دنيا سمير غانم، محمد سلام، ولطفي لبيب. الفيلم اللي حقق وقتها أكتر من 16 مليون جنيه، وده كان رقم كبير جدا بالنسبة لأحمد مكي، بالنسبة إن ده تاني فيلم ليه بعد فيلم اتش دبور. بس أنا النهاردة مش جاي أكلمكم على فيلم تيران، إن الفيلم ده اتهرس في فيديوهات كتير جدا وحفظناه وبنشوفه كل يوم. النهاردة جاي أكلمكم على شخصية من الشخصيات اللي قدمها أحمد مكي في الفيلم، وهي شخصية الكبير أوي. الكبير أوي عمدة المزاريطة اللي كل أهل البلد بيخافوا منه ومرعوبين منه، الظالم المستبد، وفي نفس الوقت الراجل اللي بيرمي إفيهات ولازمات، حاجة كده ميكس غريب ما تفهموش. بعد النجاح الكبير للفيلم، وخاصة شخصية الكبير قوي اللي علقت مع الناس وإفيهاتها علقت مع الناس ولازماتها لحد دلوقتي، بيقرر فريق العمل إن هم لازم يحولوا الشخصية دي لمسلسل تلفزيون. وفعلا سنة 2011 بتشهد الجزء الأول من مسلسل الكبير قوي. في 2011 بدأ الموسم الأول من مسلسل الكبير قوي بنفس كاست فيلم تيرنت، مع انضمام فنانين آخرين زي هشام إسماعيل بدور فزاع، حسين أبو حجاج بدور أشرف، ومحمد شهيد بدور توماس، وفنانين كتير جدا موجودين في المسلسل. وطبعا انت عارف قصة المسلسل، هي بتتكلم عن الكبير قوي قوي، أبو الكبير قوي اللي اتجوز من ست أمريكية وخلف توأمين، وهم الكبير وجون. جوني اللي عايش في امريكا، والكبير اللي عايش في الصعيد. اثناء تصوير المسلسل وبعد مرور 15 حلقه، بيتعرض النجم احمد مكي لاصابه في الكاحل، الاصابه اللي عطلته عن تصوير ال 15 حلقه الباقيين، واللي بسببها قرروا توقف مسلسل الكبير قوي عند 15 حلقه، وده كان الجزء الاول. في نفس السنه في شهر رمضان بيقرر احمد مكي وفريق العمل استكمال مسلسل الكبير قوي ل 15 حلقه جداد، وده بيكون الجزء الثاني. الجزء الثاني اللي كان مليان مواقف كوميدية جدا، وكان من أقوى وأفضل الأجزاء من وجهة نظري، واللي ختم بظهور أخوهم الثالث، التوأم الثالث، وهو حزلقوم. عمر يا اخ، انت مين؟ انا بصلي على النبي اسمي حزلقوم، الكبير قوي قوي، الكبير قوي قوي. هما اتنين قوي. اخونا. الله، انت اخواتي؟ وزي ما بدأ أحمد مكي الجزء التاني في رمضان، بيكمل على نفس المنوال، وبنشوف الكبير الجزء التالت بعدها السنة اللي بعدها سنة 2013، الموسم الثالث من الكبير قوي، واللي كان من انجح مواسم الكبير قوي واعلاهم في نسب المشاهدات والنجاح. زي ما عودنا احمد مكي ان هو بقاله سنتين بنشوف الكبير قوي في رمضان، بيكمل الجزء الرابع في رمضان، واللي كان من انجح المواسم واكثرها كوميديا بالنسبه لي. كنا بنشوف حزلقوم مسافر السعوديه، وسافر بعدها تنزانيا، وبعد ما رجع وبيحاول ياخد العبوديه. الجزء ده كان من اقوى الاجزاء واكثرهم مواقف الواحد لسه فاكرها لحد دلوقتي، بيخش يتفرج على حلقات عشوائيه من الجزء الرابع. بعد نجاح الجزء الرابع، وبعد ما تعودنا ان الكبير قوي بقى معانا في رمضان، دنيا سمير غانم بطلة العمل، ان هي بتفاجئ فريق العمل ان هي مش هتكمل معاهم، وان ده هيكون اخر مره هنشوف فيها هديه في مسلسل كبير قوي. الخبر اللي حط فريق العمل في ورطه، ان ما بقاش خلاهم عارفين هيعملوا ايه، هيفكروا ازاي، هيعوضوها ازاي، هل هنكمل بنجمه بديله، هل هنوقف المسلسل. ما كناش عارفين احمد مكي في دماغه ايه وقتها. وبعد مشاورات عديده واشاعات، اسماء ابو اليزيد هي النجمه الجديده، امينه خليل، نجمات كتيره جدا اتقال اساميهم، ولكن بيقرر احمد مكي والمخرج احمد الجندي استكمال مسلسل الكبير قوي الجزء الخامس سنه 2015 بدون بطل العمل. للسنه الخامسه على التوالي احمد مكي مكمل معانا، ومسلسل الكبير قوي مكمل معانا، وبقى علامه من علامات رمضان. شفنا الجزء ده احمد مكي وهو مقسم المسلسل على الثلاث شخصيات، جوني والكبير وحزلقوم. بتشوف الكبير في اول تقريبا 9 او 10 حلقات لما سافر تركيا يدور على الورث، بعد ما اخوهم قال لهم ان في ورث وبتاع، وسافر تركيا. بيتعرض ان هو في بلطجيه بيطلعوا عليه عشان يحاولوا يسرقوه، يفقد الذاكره. طبعا كلنا شفنا كل ده. وبعد كده شفنا جولي لما دخل السجن، شفنا حزلقوم لما طلع من الفضاء. الجزء ده كان من اكتر الاجزاء الكوميديه اللي شفناها، كل شخصيه اخذت حقها، كل شخصيه اخذت مساحه للدور،
حتى الشخصيات المساندة سواء محمد سلام سواء دكتور ربيع، الشخصيات كلها أخذت حقها وكل واحد قام بدوره على أكمل وجه. الجزء الخامس من وجهة نظري من أقوى أجزاء الكبير قوي على مدار 5 سنين متتالية. وبعد النجاح الكبير اللي شفناه في الموسم الخامس بيقرر أحمد مكي وفريق العمل توقف تصوير المسلسل الكبير قوي، ومن بعدها بيصيب أحمد مكي بمرض تأثر على حاله وأثر على جسده، وبقى يقضي فترة علاجه في البيت، فوصل تماما بعيدا عن السوشيال ميديا والبرامج. شفنا اختفاء تام لأحمد مكي. الناس كانت بتسأل مكي فين، ما كانش بيزوره غير الناس القريبين منه واصحابه. كاست الكبير ناس كتيرة جدا، بس عرفنا بعد 7 سنين ان مكي كان عنده مرض خطير جدا وفيروس خطير جدا. الحمد لله انه تعافى منه مكي بعد 7 سنين، وتلبية لنداء جمهوره ونداء الناس الكتير اللي كلموه على هل الكبير راجع، هل هتشوف الكبير تاني، هل الجزء الخامس كان نهاية الكبير قوي، عشان بيقرر احمد مكي انه يلبي طلب الجمهور وبيلبي طلب الناس اللي كانت بتحب مسلسل الكبير قوي وجمهور الكبير قوي. وبعد التعافي احمد مكي واستعادته لفورمته تاني، شفناه بعد ما كان خست اكتر من 30 كيلو رجع تاني استعاد فورمته بقى افضل من الاول. الحمد لله على تعافيه. بيرجع احمد مكي وبيقول للجمهور ان هو راجع والكبير قوي راجع، ونشوف الجزء السادس في رمضان 2022، وبيبتدي الحماس يعني والتوقعات بتاعنا اكتر بعد ما عمالين نشوف تسريب من هنا، تصوير لوكيشن، احمد مكي بينزل صور على انستجرام، لحد ما شفنا اول تيزر للمسلسل. الفيديو ما كملش دقيقة ونص حقق اكتر من 40 مليون مشاهدة. ده بيوريك قد ايه الناس كانت متلهفة وكان وحشها وكانت مفتقدة الكبير. المسلسل اللي بقى جزء من رمضان والحاجة اللي اتعودنا عليها في رمضان، بيوريك الناس كانت مستنياها قد ايه. ومع فطار اول يوم رمضان بنشوف الكبير قوي بعد اذان المغرب، وتتعرض كل حلقات المسلسل اللي ما كانش بينافس بس مسلسلات رمضان، ده كان بينافس برنامج من اكتر البرامج اللي كانت مشهورة على الفطار. الناس كانت بتقعد تتابعها وتتفرج عليها، والاطفال بيحبوها جدا، وهي برنامج المقالب بتاعت رامز اللي احنا متعودين كل سنة نشوفها في رمضان ولحد دلوقتي لحد رمضان 2024. وفعلا الكبير قوي الجزء السادس مش بس أبهرنا بالأفكار اللي مكي عودنا عليها والسبوفينج على المسلسلات، زي مثلا السكويد جيم، مسلسل نتفليكس الشهير نابة الخبار، واللي مكي عملوا بشكل فيه سخرية وكوميديا لدرجة إن إحنا كنا بنموت من الضحك. حلقات شفنا حلقات هادفة زي أغنية قطر الحياة اللي اتعملت على إدمان السوشيال ميديا، والناس اللي بتفيك شخصياتها عشان السوشيال ميديا ولايفات التيك توك وكل ده. كانت من أقوى الحلقات في المسلسل. ختاما بمهرجان المزاريطة اللي شفت فيه أكتر من نجم زي اياد نصار وشيرين رضا، محمد سلام بشخصيته الحقيقية وهو بيكلم هدرس، أحمد مكي بشخصيته الحقيقية لما ظهر في آخر حلقة. الموسم السادس كان على قدر التوقعات وكان على قدر اللي الناس مستنياه. شفنا وجوه جديدة، شفنا وجوه زي رحمة أحمد، مربوحة، حاتم صلاح، نفادي، وشفنا طبازة، شفنا شخصيات جديدة، شخصيات مختلفة في عالم الكبير قوي والمزاريطة. وكده كان ختام من الجزء السادس، واللي كان من أقوى مواسم الكبير قوي، واللي كان أعلى نسب المشاهدة. لكن إيه اللي حصل للكبير قوي بعد الجزء السادس؟ وليه كيرف الكبير قوي نزل؟ تعالى أقول. من بعد ما الجزء الخامس خلص وفريق العمل قعد توقف الجزء الخامس وغياب أحمد مكي عن الساحة لمدة تزيد عن 7 سنين تقريبا، ما كانش فيه تحضير فعلي للمشروع. يعني في خلال السنوات دي ما كانش فيه تحضير فعلي للمشروع. يعني أحمد مكي ما عادش مع الشركة المنتجة، ما عادش مع أحمد الجندي، ما قرروش ان احنا لازم نرجع بالكبير قوي ولازم نحضره من دلوقتي، كتابه، تصوير، اختيار كاست جديد. ما كانش في تحضير للمشروع. الموضوع كان اقرب من انه تحقيق امنيات الجمهور. انا بشوف الناس عايزه ايه، بشوف الناس مبسوطه بايه وبعمله لهم، زي ما بنقول في السينما كده فان سيرفيس. زي ما شفنا كده سوني ومارفل عملوا فيلم سبايدر مان نو واي هوم، شفنا 3 ظهروا في اخر الفيلم وبتاع وكلنا كنا فرحانين ومبسوطين. دي حاجه اسمها فان سيرفيس. ده انا بشوف الفانز اللي هو الفانز بتوع المسلسل اللي متابعيني كل سنه واللي كانوا مستنيين واللي كانوا بيطالبوا بالعوده عايزين ايه، وفعلا انا نفذت الطلبات. زي ما قلنا احمد مكي قرر ان هو ابتدى تصوير الجزء السابع من المسلسل الكبير قوي في شهر 12، يعني قبل رمضان تقريبا ب3 أو 4 شهور. ودي مده قصيره جدا. بنشوف مسلسلات كتيره جدا بتبتدي تصويرها في سنه، في 6 شهور على الاقل. مكي ابتدى ان هو يصور في حوالي 3 شهور او اكتر. شفنا اثر ده في بدايه الموسم السابع اللي كان اول 10 حلقات تقريبا كانوا بيتكلموا عن ان مربوحه تايهه وهو بيروح يدور عليها. حتى الكتابة كانت سيئة، الكتابة كانت مش مبتكرة، الإفيهات كانت مكررة. شفنا ده قبل كده، شفنا ده على السوشيال ميديا، شفنا ده على التلفزيون.
شفت ده في اماكن كتير، ما حسيتش ان انا بتفرج على الكبير قوي اللي هو دايما بيقدم لي كوميديا جديده. الكوميديا الكبير ده وكوميديا احمد مكي، حتى كوميديا احمد مكي ما كانتش موجوده في الجزء السابع، الجزء اللي كان باين جدا ان هم عملوه برضه ارضاء للناس، وللناس اتعودت ان خلاص لازم في الكبير قوي في رمضان، وان لازم ان احنا اتعودنا نفطر ونلاقي الكبير قوي زي فوازير نيلي وشريهان زمان، زي برامج رامز، نفس الكلام. احنا استعجلنا في الكتابه، استعجلنا في التصوير، ودي كانت النتيجه. من وجهه نظري هو من اضعف اجزاء الكبير قوي. احنا كنا بندور في الحلقات على الحلقه اللي اقدر اقول فيها في كتابه في الحلقه، لكن ده مش نبوش في الجزء السابع. كتابه سيئه جدا، كان في تكرار لترندات شفناها على السوشيال ميديا واتعملت افضل مما اتعملت في المسلسل الكبير قوي. حلقات يعني حلقتين او 3 ممكن اللي كانوا على مستوى الكوميديا، على مستوى احمد مكي، وهم الاخر 3 حلقات في المسلسل لما الشخصيات اتبدلت، لما محمد سلام بدل شخصيته مع هدرس، ولما ميكي ظهر بشخصيته الحقيقيه، والشخصيات اتبدلت. وده شفناه في الجزء الثاني لما عملوا نفس السويتش بتاع فيلم فيس اوف. دي ما كانتش اول مره، هي برضو كانت حل بفكره قديمه. مع ذلك احمد مكي بعد الجزء السابع وبعد انتقادات كتير جدا اتقالت، احمد مكي بيقرر انه هيكمل الجزء الثامن، لكن المره دي هيبتدي في تصوير بدري شويه. والمره دي بنشوف احمد الجندي المخرج الكبير، واحد من اكبر المخرجين الكوميديين في مصر، بيشرف على الكتابه في الجزء الثامن. هل ده قطع بسموه؟ هل ده حسن المستوى؟ هل شفنا اي شيء افضل في الجزء الثامن؟ ده اكبر دليل ان بقى في مشكله، بقى في مشكله لازم احمد مكي ياخد باله منها، بقى في مشكله لازم فريق العمل لازم ياخد باله منها، بقى في مشكله في الكتابه، بقى في مشكله ان احنا بقينا عايزين نظهر وخلاص. الكبير قوي كفرانشايز هو من اكبر المسلسلات ومن افضل المسلسلات الكوميديه في تاريخ مصر. انا مش هكون ببالغ لو قلت كده. الكبير قوي احنا لينا ذكريات كتير معاه. الكبير قوي عنده رصيد كبير. عندنا الكبير قوي لو نقدر نقول هم افضل مثلا 5-6 مواسم. احنا عندنا 6 مواسم حلوين جدا، عندنا موسمين مش احسن حاجه، لكن الكبير قوي يظل الكبير قوي، يظل هو اقوى مسلسل كوميدي، يظل الكبير قوي علامه من علامات رمضان اللي احنا اتعودنا عليها. من محب لاحمد مكي ومن شخص بيعشق الكبير قوي وحافظ كل الاجزاء تقريبا، بتفرج على كل الاجزاء لحد دلوقتي، بخش على اليوتيوب بتفرج عليها. نفسي حد ياخد باله من كلام الناس ومن كلام الجمهور، وبلاش نعتمد على الناس اللي بتكتب اراء على الصفحات على السوشيال ميديا واللي بتكتب على كومنتات عند الفنان، لان دول انا كلويال فان وبحب احمد مكي، انا بحب ظهور احمد مكي وبحب اشوف احمد مكي، ومهما عمل احمد مكي انا هفضل اضحك وهفضل اتبسط. المسلسل كبير قوي، كفايه ان المسلسل عائلي، كفايه انه نظيف، كفايه انه ما فيهوش الفاظ، كفايه ان مناسب للاسره، ممكن تتفرج عليه مع اطفالك. دي حاجه تحسب الكبير قوي لحد دلوقتي انه محافظ عليه او ما خرجش بره الزون بتاعته. لكن رجاء شخصي ومن شخص محب لاحمد مكي، انا نفسي اشوف احمد مكي في مسلسل تاني، نفسي اشوفه في عمل تاني، نفسي اسمع ان في فيلم لاحمد مكي في العيد مثلا. انا واحد من الناس اخر فيلم دخلته احمد مكي كان فيلم سميرة والنيل، كانت سنه تقريبا 2012 ده اخر فيلم دخلته سينما مع احمد مكي. 2012 انا ما شفتش احمد مكي في اعمال سينمائيه، ما شفتش احمد مكي موجود في اي قالب غير الكبير قوي. شفناه في خلصانه بالشياكه، وعلى قدر ان المسلسل كان جامد وكوميدي جدا ومضحك ومبتكر وكان سابق زمانه، لان المسلسل ما انتشرش والمسلسل فيه ناس كتيره بس انا دلوقتي ما تعرفوش ان المسلسل كان قوي جدا. احمد مكي محتاج يخرج بره عبايه الكبير قوي. مفيش مشكله انك تعمل جزء 9 و10 و11 والكلام ده، شفنا مسلسلات كتير بره زي ذا اوفيس وفريندز ومسلسلات جدا بره اتعمل منها اجزاء كتير وعدت ال10 اجزاء وال15 جزء، ولكن بنبص للمستوى، هل المستوى قل في جزء؟ هل المستوى مش كويس؟ رجاء شخصي من محب الواحد من اكتر محبين احمد مكي، من عشاق الكبير قوي وافضل اتفرج على الكبير قوي مهما يحصل من اجزاء ومهما يتعمل من اجزاء، واتمنى من كل قلبي ان يبقى فيه كبير قوي 9 و10 و11 و12 ونفضل لحد 50 جزء من المسلسل الكبير قوي ده. الواحد ليه ذكريات كتير معايا وبقى علامه من علامات رمضان، بس ممكن نفصل سنه او 2 ناخد وقتنا في الكتابه. احمد مكي نشوف حاجه مختلفه، الناس حتى يوحشها الكبير قوي. ده نفس اللي حصل بعد غياب الكبير قوي من 2015 ل 2022، 7 سنين الناس افتقدت فيهم الكبير قوي، والناس وحشها المسلسل، بقى عندهم اشتياق للمسلسل. فاول ما رجع مهما كان المستوى مهما كان، خلينا متفقين ان الجزء ده هيعجب الناس وانه هينجح، لان في لهفه وفي اشتياق للمسلسل وفي ان الكبير قوي وحش الناس. دي كانت نهايه الحلقه، بشكركم جدا. استنوا الفيديو الجاي قوي جدا. انا محمد درويش وده فيلم السهر.